أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا وتوصوا إن الله وعيد ذلك الله إلا بتاما ربنا لا ربنا لا يرحمنا آمين وجعلنا وربنا عمنا الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما القارئة وما بذلك الجمهور وأنت تتماتي ومن يدق وأما التانى بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمرسلين صدق الله العظيم.